كيعاود نرجع اختي الله. بحال كي دار بسطاوي وبدا تيقول زلزال ضرب مراكش واكادير حيت فيهم الفساد. درت الحجاب مره، انا ما قلتش اصلا درت الحجاب. باش ندير؟ ما ندير لا مكياج لا صباغه لا شفران. اخويا جا الزلزال ومت هاد المرة نموت والو نقية. ربي يجي نكون صليت ولا كنصلي. ربي كيعاون، ربي كيوقف. اللي بعض المرات دمك وكيسمح فيك ربي ما كيخليكش. كنرجع اختي الله وكنجلس وكنهضر مع الله. ملي كتضيق بينا كنهربوا عند الله، وانا وحده منهم، حيت البشر ما كيرحمش. ما تقوليش ليا هذا غير الزلزال، زعما راه انت درتي ماشي لي درتي بحال كي دار بسطاوي وبدا تيقول زلزال ضرب مراكش واكادير حيت فيهم الفساد. هكا درتي دابا، هذا غير زلزال وباقي جاي عذاب القبر. وممكن انا نكون احسن منك. دغيا حيداتو، ما درتوش اخويا باش نحيدو. شوفوا اقسم بالله يكون الانسان كيدير اللي يدير ما عمرو يقنط من رحمه ربي. انا ما درتوش، راه في الحجاب راني كنصلي. يعني فاش درت الحوار هكاك كنصلي اختي، كنلبسو فاش كنصلي. ما قلت لكمش انا حتى درت الحجاب مرة، انا ما قلتش اصلا درت الحجاب. درتي الحجاب ما درتوش، ان شاء الله نديرو، ان شاء الله يكتبوا لي ربي. فينا هو الخمار؟ انا درت الخمار حيدي من الشطيح ان شاء الله. وا بنات واك واك، انا راه مكرهتش نكس من غدا تبعني جبل جبل، لا حطيتو على شي راجل ولا شي 10 د الرجالة يتهرسوا. خليو داك الجمل راكد تعافاكم. قلبي طايب اخويا، قلبي طايب. شحال في عمرك؟ 28. باينة فيك حزينة. الله يفرج، امين، الله يفرج على الجميع يا ربي. اش ندير؟ ما ندير لا مكياج لا صباغه لا شفران والو. اخويا جا الزلزال ومت هاد المرة نموت والو نقية مضيه وضويه. نكون يا ربي يجي نكون صليت ولا كنصلي، ما نكونش كنشطح. كيف بقيتي من الخلعة؟ كيف بقيت من الخلعة؟ باقا فيا الخلعة، شي حاجة اللي عادية. عاد مع هادشي اللي كنسمعو كل نهار، وهذيك يا لطيف كتعطينا كل نهار القنابل، كتشدك الخلعة من الداخل قلبك لمعدتك، فهادك كتحس بهم كتصلي بدوك الضفار. ضفار اختي، هما ضفاري وما مصبوغينش. وقبيله قلت للبنات واش كاين شي حديث كيقول على الضفار اللي كانوا ديالك ماشي ملصقين باش نحيدهم، قالوا لي لا لا هذيك ما سمعت ليها قسما بالله كنسمع ليها وكنوض كتركب فيا الرعب. علاش شعرك ما مغطيش؟ ملي كنبغي نصلي راشا كنغطي اختي. واش غنصلي كيف دابا دايرة ال live؟ علاش غنغطي راسي؟ ملي كنصلي اختي راه كنغطيه. ما درتيش؟ لا ما درتوش، ما درتوش. اللي كيسولني عرفتكم ما سمعتوش الحوار وقريتو غير العنوان ومشيتو حتى نتوما كيمشيو بزاف ديال الناس. عمرك تزوجتي؟ لا كنت غنتزوج ما كتبش. شكيرا كيبقى تسونامي. ايمان مسكينه حالتها، دعيو معاها، دعيو معاها. مبروك الحجاب. ما درتوش اخويا، ما درتش الحجاب. فهمت سطا كتغطي شعرها غير في اوقات الصلاة. كنغطي شعرها اختي، راه غنصلي. انت اللي فهمت سطا الاخت فاطمة. غنصلي اختي بشعري معريان، انا ما محتاجباش، انا ماشي انسانه محتجبه باش نبقى دايرة الفولار دائما. انا فاش كنوض كنبغي كيعيط ليا سيدي ربي وكنمشي كنصلي، راه كنغطي، كنتستر كلي، كنستر العورة ديالي كلي من راسي حتى الضفر الصبع الكبير ديال رجلي ولا الصغير. علاش اختي غنمشي نصلي ما عرفت اختي واش كيصليو حنا، واش كيصليو بشعرهم عريان. قالت لكم فهمت السطا حتى كتبغي تصلي عاد كدير الفولار. اختي حيت انا انسانه ماشي محتجبه. حتى انا تعرضت للتوكال، خاص استغفار ماشي طبيب. ولكن دابا هي داك السم اللي عطاوها راه تقبليها دابا المعدة، دلعت عقبه بين القلب والمعده. جاك زوين، ما كتفكريش ديريه؟ ريم، كنفكر اختي، والله ان شاء الله يا ربي منين نحبس الشطيح غنديرو. لا اختي، راه انا يمكن انا حاله استثنائيه، انا ما عرفتش كيفاش خصني نصلي، انا ما عرفتش، انا ما عرفتش اختي علاش كتصلي. ومنين قلت لهم نقرا القران كنتخشع، واحد بقى كيضحك، ما فهمتش. واش انا اختي ما عرفتش، يمكن انا من كوكب زمرد، يمكن انا انسانه كنبان لهم فضائيه، ما عرفتش. كتصلي، فهمت، حتى كتبغي تصلي عاد كدير الفولار، ما فهمتش. فين الحجاب؟ درت الحجاب حبيبه ديالي. حيدي غير فيديوهات. علاش غنحيد فيديوهات؟ راه خدمتي هذيك، راه باقا خدامه، ما باقا تنخدم. هي ما قالتش دارت الحجاب، سيروا تفرجوا في الحوار. سير اختي، الله يرحم لك الوالدين، اش بغيت لك، سير الله يعطيك الرضا. حيت هكا قررت يا قلتي اعتزلتي. لا اختي، ما قلتش اعتزلت وما اعتزلتش، ما اعتزلتش اختي. عندي اختي مسؤولية قدها قد الجبل، ما اعتزلتش اختي. قلت ما كرهتش من هنا لقدام، علاش لا؟ الله يرحم لك الوالدين. البنات اللي كيتفرجوا كيشكوا، كيدخلهم الشك، كيشوفوا الحاجة من الاول حتى الاخر. قلت لكم الرضا، قلت لكم تسقم السعد، عندي معكم كامل، ما عرفتش دعوتي مقبولة ان شاء الله. شحال عمرك؟ 28، داخلين في 29. الضحكة رجعت عليك الغيط وتقطعي الصلاة. لا لا لا، والله والله عم. شوفوا نقول لكم واحد الحاجة، ملي تشوفوني صابغة ضفاري عرفوني انا بالحرام قطعت الصلاة. ما عمرني نقطع، ما عمرني ندير صباغة بضفاري وما عمرني غنقطع، حيت نهار نصبغ ضفاري غنقطع الصلاة. عمرني نقطع صلاتي، واخا ما عرفت شنو ندير ما نقطعش صلاتي. الصلاة ضروري. راه الصلاة كتكون سبب الطريق لبزاف ديال الحوايج، اقسم بالله. شحال من حاجة تبدلت ليا في شحال نقولوا دابا سيمانه، 10 ايام، 11 يوم، نقولوا كاع 12 يوم، شحال من حاجة تبدلت ليا الطريقة ديال كيفاش كنفكر في الحوايج وكيفاش كنشوف الحوايج، اقسم بالله العلي العظيم. الصلاة والصباغه، اش من صباغه، اش من صباغه، اش من صباغه.